بسم اللہ، آئیے مل کر اس دعا کو یاد کرتے ہیں۔ اللہم انک تسمع کلامی وترى مكاني. اللهم إنك تسمع كلامي وترى مكاني وتعلم سري وعلانيتي وتعلم سري وعلانيتي ولا يخفى عليك شيء من أمري ولا يخفى عليك شيء من أمري وأنا البائس الفقير. دو دفعہ اس کو اور دیکھ کر پڑھیں گے، ترجمے کو اپنے سامنے رکھیے، ذہن میں رکھیے۔ وَأَنَا الْبَائِسُ الْفَقِيرُ وَأَنَا الْبَائِسُ الْفَقِيرُ المستغيث المستجير المستغيث المستجير المستغيث المستجير ملا کر دونوں کو۔ وَأَنَا الْبَائِسُ الْفَقِيرُ المستغيث المستجير الوجل المشفق الوجل المشفق الوجل المشفق المقر المعترف بذنبي المقر المعترف بذنبي المقر المعترف بذنبي دونوں حصوں کو ایک ساتھ۔ الوجل المشفق المقر المعترف بذنبي أسألك مسألة المسكين أسألك مسألة المسكين وأبتهل إليك ابتهال المذنب الذليل وأبتهل إليك ابتهال المذنب الذليل أسألك مسألة المسكين وأبتهل إليك ابتهال المذنب الذليل وأدعوك دعاء الخائف الضرير وأدعوك دعاء الخائف الضرير شروع سے۔ أسألك مسألة المسكين وأبتهل إليك ابتهال المذنب الذليل وأدعوك دعاء الخائف الضرير من خضعت لك رقبته من خضعت لك رقبته من خضعت لك رقبته
أسألك مسألة المسكين وأبتهل إليك ابتهال المذنب الذليل وأدعوك دعاء الخائف الضرير من خضعت لك رقبته وفاضت لك عيناه وفاضت لك عيناه وفاضت لك عيناه وذل جسده وذل جسده وذل جسده وفاضت لك عيناه وذل جسده ورغم أنفه لك ورغم أنفه لك ورغم أنفه لك وفاضت لك عيناه وذل جسده ورغم أنفه لك. بارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.